حسن وليتي بياع وشراي، حسن انت بياع وشراي، حسن حسن حسن. القيل والقال، خاصنا نديرو فيديو نجاوبوا الناس على هادشي باش الناس حتى هي تفهم. بعدا اول حاجه، السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ ثاني حاجه، الفيديو اللي لحت البارح تقسم من ثلاثة الاجزاء. 70% منهم باركوا لي الطوموبيل ودعاو معايا يدخل ليا بالتيسير وكلشي، وجوج الاخرين نقاسموا على 30% اللي باقا، بقاو منه جوج، نقاسموا على جوج. 15% قالوا لي انت بياع وشراي، ما كتبغيش تقولها للناس، كذاب. و 15% الاخرى كانوا كيقولوا لي حسن علاش بصح ما توليش بياع وشراي، حسن كتشري طوموبيله اليوم وكتبيعها غدا، حسن كتشري طوموبيله اليوم وكتحتاج كتبيعها غدا. ها هو غيجي يكذب عليكم، غيقول لكم عاوتاني احتاجيت الفلوس وغادي يبيعها وغيدير لكم. اخوان، انا واحد الانسان صريح، اللي كاينه كنقولها، بغيتي تيقي هذيك، ما بغيتيش ولك واسع النظر. غادي نجاوبوا الناس الاولين اللي باركونا الطوموبيل، شكرا بزاف والله يعطيكم بحالها ولا ما احسن منها، حيت الانسان اللي كيبغي الخير المسلم الخير، الله سبحانه وتعالى كيبغي ليه الخير. ندوزو للثانيين اللي قال لك حسن انت بياع وشراي، ما كتبغيش تقولها لبنادم، كتحرم راسك دير البيع وشراي، ما كتبغيش تقول انا بياع وشراي. الاخوان، الله يسهل عليكم، كون كنت بياع وشراي ما غادي نحشم لا منك انت لا من الاخر اللي كيقول لي انا بياع وشراي. غادي نجي نقولها لك face، انا ما بياع ما شراي، وهذا اللي كندير فيه ماشي concept، حيت كيقول الناس بزاف هذا concept اللي كدير، حيت كيكتبوا لي بزاف هذا concept، حيت كيكتبوا لي بزاف ها هو concept جديد، شرا طوموبيله غادي يبيعها. اخوان، انا واحد الانسان كيقلب على projet، وهذاك ال projet اللي باغي انا باغي نديرو انا حيت باغي نديرو، حيت عزيز عليا، باغي نديرو حيت انا مامن به، باش لا خسرت نكون انا اللي خسرت راسي، وباش لا ربحت نكون انا اللي ربحت راسي. ما بغيتش ندير شي مشروع اللي دايرينو بزاف د الناس، بغيت ندير مشروع ديالي انايا. داكشي علاش قلت لكم مؤخرا الاخوان، راه لقيت بصح بعت طوموبيل وشريت trottinette وبغيت ندير مشروع شهر، وانا راه الناس عارفيني اللي دايرين بيا، بلا ما نبقى نحتاج لكم، نبقى نحتاج نشرح. الناس اللي عارفيني انني شهر وانا كنقلب على محل في سطات، وكنلقى محلات، ماشي ما كنلقاش، باش ما يجي يقول لي كاينين محلات، كنلقى ولكن ما كنلقاش داكشي اللي باغي انا. ونهار لقيت محل قال لي السيد، غيكون كيتفرج في هذا الفيديو، قال لي السيد شوف جيتي معطل وراني انا داير مع واحد السيد نهار الاثنين، الا ما جاش عندي ندير انا وياك عقد بالكراء، حيت البلاصة اللي باغي ناخذ فيها غالية بزاف وانا ما عنديش ديك ال budget اللي غادي ناخذ فيها، كاينه 190 و 80 مليون. قلت غادي نكري في ديك البلاصة اللي باغي فيها انا اللي زوينة. بقيت كنتسنى نتسنى نهار الاثنين، كنتسنى يصوني نتسنى يصوني، صوني ليا مع ديك 2:30، قال لي فلان داك المحل تكرا ماشي في الرزق ديالك، السلام عليكم، ماشي في الرزق ديالك. طلع لي الدم حيت داك المحل هو اللي كنت باغي. صافي قلت ما غاديش نبقى بلا طوموبيل وما نبقاش نقلب على محل، غنمشي نشري طوموبيل. هي فاش فين شريت هادي، النهار اللي شريتها سبحان الله الغد اللي صونا لي مول المحل قال لي فلان راه هذاك اللي كرا من عندي درت انا وياه عقد بالكراء، غادي نفسخ انا وياه عقد بالكراء. قلت له حشومه عليك، خليتني تشري طوموبيل وكذا وهادي، حيت المحل بغيت نعمرو خصني على الاقل واحد 15 مليون سلعه ولا 14 مليون، عاد تسبق واحد 3 شهور ولا 5 ولا 4 شهور ديال الكرا عاد تبدا. قلت له ما بقاش عندي وما كريتوش. صافي فاش خديت الطوموبيل وتا دابا اقتضى الحال ولقيت المحل المناسب ليا، غنعاود نبيع الطوموبيل باش نطيح فيها 15، نطيح فيها 5000 درهم ونبيعها، ما عنديش مشكل. حيت هنا فين كيصاحبوني الناس انني بياع وشراي، لا غير الوقت اللي كنلقى فيه مثلا شي حاجة اللي غادي ندخل عليها كنبيع الطوموبيل، ما كتيسرش ليا في الله، وانا كنامن شي حاجة الا ما يسرش ليا في الله كنعرف فيها خير ليا. تقدر ديك كل حاجة اللي باغي نديرها ما غيسرش ليا في الله، داكشي علاش كيمنعني منها. كنمشي ناخذ طوموبيل ولا بان شي projet كنبيع طوموبيل وكنعاود نبغي نيسر فيها ما كيسرش ليا الله، غنبقى بحال هكا تيسر ليا الله. ثاني حاجة، انا ما بياع ما شري، وكنت بياع وشري غادي نجي نقول لكم نيشان. وتا دابا هاد الفكرة هادي طيحتو عليا، لا بغيت لا اللي عنده شي طوموبيل بغى يبيعها يجي يدوزها في la page ديالي بشي ثمن زويون، طوموبيل نقية ما فيها الاكسيده لا والو، ويدير لي شي ثمن منها اللي فاش نبيع لي طوموبيل يعطيني. انا دابا غنولي بياع وشري، صافي هادشي اللي بغيتو. فين ما كان شي طوموبيله زوينة بغى شي واحد يجي مرحبا به، انا اللوحة اللي في la page. الا قلت لكم بلي الطوموبيلات اللي كناخذ كنخسر فيهم، اقسم برب الكعبة ما غاديش تشيقوني. الا قلت لكم الطوموبيلات اللي كناخذ كنخسر فيهم، جوج طوموبيلات الاولين هما اللي ربحت فيهم، شي الاخر كاين ثلاثة الاخرين، كاين اللي بعتو بثمنه، كاين اللي نقص فيه 5000 6000 درهم. علاش؟ حيت كنحتاجو. حتى دابا هاد الطوموبيله هادي، هاد الطوموبيلات اللي بغاها يريزيرفا من دابا، حيت الا بان ليا شي projet من هنا 3 شهور، انا ما اقسم بالله وهادي طريق السلامة ما ناوي نبيعها، ولكن يبان ليا شي projet غادي نبيعها، ما غنتشاور مع حتى شي واحد، غادي نلحق نبيعها. هادشي اللي كاين. كان معكم حسن غونزاليز، احبكم في الله، تهلاو.